قلت بلا يا عمري يا حلال في نظر. كيفك؟ هلا بالصفصف، شو اخبارك؟ الله يسعد قلبك. كيفك، شو اخبارك؟ امي صفاء، شو بك؟ يعني عم اقول لك عم تحاكيني ايه، ليش هيك؟ امي اسمك صفاء؟ لا. خلص مع التصفي. لا امزح. ايه كيفك؟ شو هالدواء اعطيتني اياه صفاء؟ تبع الامل بنوب بنوب ومنيح. ايه والله يعني ما عم نام بالليل، انا عم حك راسي. ولا مأملة؟ مش بك انا وياكي. فشرت عينك. مين بالله عليك يا عمي، هلا هلا امي على فكرة ما بصدق انه هي ما هي مأمله، لكن فكرة مو في عم حكي راسها، فكرة اولاد عم يلعبوا طابة. حبيبتي عم يحكني من الشيب مو من الامل. اي والله ما له ابدا، ما له مقتنع انه في امل براسها. يا حرام فكرت انه الاولاد عم يلعبوا طابة. ايه شفتي ساحة العباسيين؟ امي ساحة الامويين براسها. ايه ما ظريف بنوب يا صفاء، شبكي بنوب بنوب ما ظريف. ما عم بتنام الليل. بحل لك على الصفر بخلص من هالقصة، ما في داعي تجيبي دواء. ما عم ننام الليل من الحك انا وياها امي. ايه امي كمان مأمنة، امي كمان مأمنة شبكي. ايه والله امي كمان مأملة. فشرت عينك انت بس ايه. بتأملي مو انا، انت بتعاشي انبع وتنبع. ايه ما هو المشكلة الامل اللي براسها كبير، مو لانه عمره كبير فبيجي عندها امل كبير، انا راسي صغير فبيجيني امل صغير. انت راسك صغير؟ بس هي والله هي ليك انت راسك صغير بالاستوعاب امي. هي امل كثير يا حرام. ايوه معشة معشرة، ما بتعرفي سيبان، ما بتعرفي امل. اي والله. لا اله الا الله. شو بدي طيب شو بدي اسوي؟ شو بدي اعمل لها؟ احلق لها شعرات على الصفر؟ ان شاء الله حلو لسانك. تطلع مثل هي تبع مسلسل الحائرات. ان شاء الله بدي هلا اختار كيف بدي اقتلك وكيف بدي بهدلك وكيف بدي. لا والله لكن احذري شو مشكلة يا صفاء، انا الدواء اللي جبته حقه بال 40000، يعني ماله قليل هالمبلغ. اي شيء اللي عم تجيبيه هديك الحسبة. قولي لها قديش ضحكتي علي بالله بالمبلغ قديش؟ ما لا هي مو هي بتعطيني، اكيد باخذ مني انا مش هيك اكيد. هي لا ايد قدام ولا ايد ورا، هي بتعمل هيك اساس يعني، بس تحت بلاط مليان. ايه شو بدي يعني شو اسوي هلا انا؟ ليكي طيب مع المرهم ما بقدر. عليكي زيت كاز. طيب ما بجيب مرهم بس او ليك صحيح زيت كاز. لا انت اللي حاطه زيت. بحرق لها راسها. انت اللي حاطه لك زيت كاز، اعطيكي كبريت اذا بدك. يعني هلا شو صار؟ انا امل عم اقول لك الامل معشش براسها يا حرام بالله، عم بفكر انه عم اقول لك اولاد عم يلعبوا براسها. انا وحياة القرآن بقوم بضربك ها. ايه ما يا لا لا يا حرام، هي ليك هي ما في نظافة الحمد، ما في نظافة بالراس، لانه هو في نظافة بس هي امي من النوع اللي يا حرام اذا املت ما بتعرف مين كيف حدا ينظف راسها، فهمتي كيف؟ ايه بس هي املها فظيع يا حرام، احمر عرفتي؟ ايه استغفر الله، الله لا يبلينا. ايه ايه والله الحمد لله، والله الحمد لله. ايه والله الحمد لله. ايه لا يحمد لك راي ان شاء الله، والله لا يحمد لك راي. الحمد لله. ايه لا لا ايه الحمد لله. ما عم تستوعب انه هذا الامل من رب العالمين، ما بعرف كيف املنا. مو من رب العالمين هي مين ما شافت ولد بتمسكه بتمجقه بتمجقه، ما بتعرف ولد من عم بتجيب الولد. ايه ما بنعرف يعني، يمكن الولد اللي لقيته قدام الجامع فشافته يومين ثلاثة حبته انه صارت تحطه بحضنه ومدري شو، ايه رجعناه عند اهله. ايه شو اسمه مصروفه كبير، نحن مو قده بصراحة. ايه رجعناه لاهله، يعني حكينا بصراحة ورجعناه لاهله، يمكن منهم عدد وعدتني بتلزق لزق بس نام انا الله وكيله. عليه ارض راسهم مبينة، لا في شعر ولا في بطيخ مبسمه. حاجة تقولي من الولد. يعني شو ساوي يا صفاء؟ شو ساوي يا صفصف؟ احلق لها شعر على الصفر؟ ان شاء الله الله يجعلني اغليكم وصفيكم. ايه طيب ليك احزري شو معناتها، بكره بشوفك مثلا بعد الشغل بروح من هناك على دكتور اعشاب، بركي بشوف شي عشبه، حرام ما عم تنام الليل والله. ايه وغير يا حرام من هالشوب، شفت الشوب وشو اسمه وامل والله صعبة عن جد صعبة، الله لا يدوق لحدا. والله لا يدوق لحدا. ايه ايه وهي ليكي مو شعرها لون مدري ما بعرف شو لونه، فيعني بيجي الامل مبين من عين المجردة. ماما براسك الفاضي. ايه ايه لا ليك لا. براسي. هلا هي يمكن عدد كمان، لا اخواتها مو مأمنين اخواتها، لا ما دخل ما دخل. لا امنيهم كلهم الثانية. ايه. امانة امنية. هي في نظافة شخصية، يعني في نظافة بشعر حرام، بس ما بعرف شو اللي هيك أملها. هي 200 سنة بتأمل. ايه ما بعرف، ايه ما بعرف، بس بتأمل بالعادة يعني، فهمتي كيف؟ عندها شغلة يعني هواية عندها تأمل كل سنة والسنتين. انت وحدة ما بتخجل. ايه ما بتستحي بالمرة. ايه يا حرام ليكي من قهرها عم تضربني، انا شو ذنبي يا صفاء؟ انا خليتها تأمل؟ سكري سكري. من قهرها عم تضربني، تقول بس هي بتأمل وانا مأملة، مع اني عديت منها انا. ماما انت بكره الصبح ان شاء الله على الماكينة على الصفر حاجتك. ما في داعي يعني. بش بحكي معك. ايه ماشي معاكي، حاكيك الحكي والله لاقي لي حل. ايه الله يسترك يا صفاء حبيبي، مالي غيرك والله، خليلي اياكي. احكوا مع بعض، ابوس روحي. كيف بتحبوا القصة، قصلكم اياها. ماشي، bye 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 bye.